تخفيضات في محل جابر ماركت بمناسبة الذكرى الثالثة لتأسيس محل جابر ماركت اللي راح تكون على كامل الأواني نسبة 10%. profitez وما تراطوش. وشوفوا معايا، رانا درنا لكم هكا مثال صغير باش تقدروا تستفادوا من التخفيض. مثلا كيما شفتوا، تدي هذاك service à table مع هاد distributeur مع هذوك المرامات تاع ديلوكس، تدي ثلاثة تاع صوالح هنايا يكونوا 1,500,000، تسمى يكون عندكم تخفيض تاع 150,000. اما شوفوا معايا هذيك 150 mille راح تكون عندكم في التخفيض. شوفوا واش تقدروا تدو بيها هذيك 150 mille، تعمروا بها ال panier. شوفوا واش تقدروا تدو بها الصوالح كاع هادو غير بهذيك 150 mille اللي غادي تستفادوها من التخفيض. يعني هاد الصوالح غادي تدوهم باطل، تشرو هادوك ثلاثة صوالح يكون عندكم 150، تزيد تعمري بها ال panier تاعك علامه. وهذا برك مثال يعني درناها لكم. كيما قلت لكم، كامل الاواني في محل جابر ماركت راح يكون عليهم تخفيض تاع moins 10%، ناقص 10%. profitez ما تراطوش. راح نزيد لكم المثال اللي ورا. نروح لكم للمثال الثاني بالنسبة اللي راه خصها طواجين، خصها المقالي. شوفوا معايا، كانت تدي هاد ال batterie Lexus راح يكون عندها 215 تخفيض فيها. شوفوا معايا، وهذيك 200 mille، هذيك ال 200 الف تاع التخفيض، شوفوا واش قدي تدي بها هادو طباسه. شوفوا عندك ما غادي تعمري هادو كاع منا 200 mille، en plus كي يروحوا لك في التخفيض تسمى هادو يتعدوك اللي ديتيهم باطل. profitez. التخفيضات دائما هنا متواصلة مع جابر ماركت. شوفوا معايا، تبغي تدي هنايا هذا الموديل في الغوش، تدي هكا الطاجين من الكبير حتى للصغير، تدي هكا الكسكسي، تدي les casseroles هكا كاع la série تديها، تزيد تدي صوالح rouge porte-épices الخدامة. هنايا كي غادي تدي كاع هاد الصوالح. المهم هنا تبغي كاع صوالح بالغوج، هنا كلشي راهم متوفرين. هنايا التخفيض غادي يطيح لها كاش 200 الف ولا فايت هكا، تما تبقى تدي بهذيك 200 الف تدي هاد les couverts هنايا. شوفوا، تديهم هادو، تزيد تدي معاهم تاني هاد l'ensemble تاع les chopes هنا بال support تاعهم باطل. واللي كانت في خاطرها cocotte Alger Rapide تاني ت profiter، راح يكون عليها تخفيض قريب 200 mille، 198 الف. شوفوا معايا هذيك واش تقدروا تدو بيها. تجو هنايا للقصبه تعمروها les ramequins هادو، les bols هادو منا تاع الطين، عندها ما تعمر لكم هادو. شوفوا معايا، وهذه حاجة اختياريه، هادو برك راني ندير لكم امثلة يعني هكا واش تقدروا تدو. كيما هنا par exemple راني خيطت لكم هنا تاع القصبه. شوفوا، تعمر لكم غاية هذيك 200 mille، تعمر لكم غاية صوالح القصبه. شوفوا هنا تدو بها حتى الطاجين سلاوي. profitez ومرحبا بكم غدوه عندنا.